اه خويا الياس، hola المورفولوكو. ماما مورفين ماما ما تعلمنا هاد اللعيبه، نولي نصاحب شي وجه مشي ديالي باش ندوي مع الناس. شوف والله لا طلعت هنايا باش نقول لك اخويا الياس، ربحتيني في ال beef. لا لا، شوف، انت كتبقى هو الهرم ديال الراب المغربي ورقم واحد. ما ربحتك ما ربحتيني. ديما نكون نعسو خدام. انا خيط فراسي، انا خيط فراسي اللي نتبع بالك وحدي وكاين بلادي كنشوف بلانات ونعيشها. c'est ça la vie، غير المشاكل القليلة تبعك شي ليندا. مورفو كي داير؟ لا لا، بخير اخويا. interview اللي في دبي شحال خديتي فيه؟ 10 مليون. شتي بيني وبين جامشو 100 مليون. بلعتي راك كتكذب. شوف اخويا الياس، خرج شي باغي تجمع الحصيصه ودير الكلب. خرج شي تقول لي وجه الفار. ما قلتش لك وجه الفار، انا ما قلتش لك وجه الفار، انا ما قلت لك وجه الفار. تقول لي وجه الطوبا وجه الفار. والله يا خويا ما باقي نقول لك، عزيز عليا وربحتيني وانت اللي كاين. خليني ناكل، انا باغي ناكل الناس فرحان بحال لي الشهيه. شو مات او هاد ازار هادشي اللي دارت الوحدة الليلة دايرة عيب، هادشي اللي دار عيب. يا حاجة تكال تكالخ. السلام عليكم. سير سير، ما حاله ما والو، سير. دينا السلام عليكم خويا، كدير شوية؟ سير سير ترتاح، سير ترتاح. فين بالي؟ كدير اخويا؟ صحتك. الله يعطيك الصحة، والله إلا أول ماكلة ناكلها في النهار والله. انت خير اللون ديال الكيك بعدا. الزروقية الحلاوة ما يضروكش عينيك، طبيعة. سكيباني. فين العاشر؟ كي داير اخويا؟ بخير. انا يا اخا الياس. نهار كبير هذا اخويا. الياس فين سعد؟ انا من تطوان مقاود عليا. انا من جديدة مقاود عليا اكثر منك. انا ماشي مع خوك في ملياد المليون. ما عنديش اخويا، ما وصلتش داك ال niveau، انا راه عايشه على المعونة. كيجيبوا ليا كناكل، كنعس، كنفيق 4 السوايع كندير فيها stream كثار من. عملنا فيديو نفسر لك باشا الصحة. شنو هو الهواية ديالك انت بالحياة؟ جاوبني بصراحة، الا ربحتي تربح 10000 درهم. كيفاش زعما الهواية ديالي؟ انا دابا انا داير برنامج اللي كيربح كيربح مليون. انا نعطيك 5 اسئلة خاصك تجاوب منهم على 3. واخا خا الياس. الياس الياس. فين مصوب المايونيز؟ فين مصوب مايونيز؟ ريمس. جزائر. لا مصوب في ريمس ولا موطاز مصوب في نونتش. الياس عندي جبتينا الخاوه والله العظيم. حتى انت اخويا وراه باغا تربح معنا في المسابقة ان شاء الله، راه فيها الفريج وفيها سبريت. الله يلك. باش ما بغيتي نعاونوك نعاونوك، واش كترابي؟ كنت كنغني شحال هادي ما بقيتش كاع. علاش اصاحبي؟ كمل اصاحبي، هو المشكل la nouvelle génération، هذا هو المشكل اللي كدير، كمل اصاحبي. يا سير ماشي مشروع اخي الي. وشوف اخويا، الا لك شي مشروع بيع لك اخويا الريب ولا بيع لك المحراس ولا ملي اللي بيبدا. شوف الرئيس ديال تي بي مازيمبي كان خدام في المرسى، جمع صندوق ديال الحوت وباعو، وعاود شرا صندوق باعو، وعاود شرا جوج صنادق باعهم، دابا راه هو رئيس. واكبر برلماني كاين فيه كي كونغو ديمقراطيه. رئيس. هو الرئيس ديال مازيمبي. رئيس ديال اخاي الياس. اخويا. الرئيس ديال مازيمبي. رئيس ديال تي بي مازيمبي صافي كان، والله الا كان صندوق ديال الحوت جمعوا باعوا بقاو الثروة ديالو جمع هكاك من الحوت حتى ولا رئيس ديال تي بي مازيمبي. هذا معقول هذا يا حبيبي؟ شحال في عمرك؟ شنو مشيت ديال قطر الياس. قلعوا لي شي حاجة في حياتي.